وأعلن جادر نفسه إمبراطورا للمجرة وسط احتفال كبير، وقرر أن يقضي على جميع معارضيه. أما هزيم الرعد وشاهين فقد قررا أن الوقت حان للبدء بالهجوم، فتحركت قوات ناكيرو. قواتنا المتقدمة بقيادة القائد كاوبو تتجه لتحاصر حصن جينوسكي، وستصل إلى مواقعها قريبا. بحسب المعلومات هناك 30 سربا يحمون هذا الحصن الكبير. 30 سربا؟ قوة كبيرة. ما فرص النصر لدينا؟ لا تقلق أبدا يا سيدي، ستقوم قواتنا المتقدمة بتدمير أسرابهم كلها. إنني أثق بقوة ابني. سيد كوين، هذا الحصن مشهور بمناعته وبأسلحته المدمرة. الوضع الآن ليس لصالحنا. هل لديك معلومات عن نوع الأسلحة التي في الحصن وعددها؟ نعم يا رماح، هذا الحصن مهم جدا لقوات جوجو، لذا قاموا بتسليحه جيدا. لقد نشروا على محيطه نحو 90 برجا مدفعيا، لكن السلاح الأخطر هو مدفع كبير عملاق عياره 7 أمتار ومداه الفعال 60,000 ميل فضائي. 60,000 ميل؟ يا له من مدفع! المجال الفعال لمدافعنا 47,000 ميل فضائي فقط. لا يمكننا أن نشن هجوما تقليديا. تماما، إذا تقدمت قواتنا ستدمر، لذا نحتاج إلى أسلوب مبتكر لكسب المعركة. ستقوم بمهمة سرية يا رماح. أنا مستعد. سيدي أرجوك دعني أقوم بهذه المهمة عوضا عن القائد رماح. القائد كوين؟ ابني في المقدمة، سأقوم بأي عمل لمساعدته. هيا اطلب إلي أي شيء. أجل. في هذه الأثناء كانت القوة المتقدمة قد وصلت إلى مشارف حصن جينوسكي وضربت الحصار حوله. سوهي، ما المسافة التي تفصلنا عن الحصن؟ 63,000. إذا حافظوا عليها، لأن المجال الفعال لسلاحهم هو 60,000. حاضر، نحن في وضع حرج يا سيدي. يقال إن قذيفة واحدة من ذلك المدفع تجعلنا رمادا. لو كان خصمنا أسطولا لكنا قضينا عليه بسهولة. مهاجمة الحصون تختلف عن حرب الأساطيل يا سيدي. أخي أيها الأمبراطور، قوة العدو المتقدمة تحاصر حصن جينوسكي. تركت لمازو 30 سربا لمواجهتهم، فلا تقلق. لكن يا سيدي، لا يمكن لمازو أن يوقف هجوم هزيم. ماذا تقول؟ هزيم يعتمد على خطط مستشاره الحربي شاهين. لا يمكن لمازو أن يواجه ذكاء شاهين وقوة هزيم معا. سيدي دعني أذهب إلى هناك. أنت يا جزان؟ نعم، أريد أن أقود هذه المعركة المهمة بنفسي وأقضي على هزيم. إذا اذهب إلى جينوسكي بأقصى سرعة. حاضر، أشكرك. كاوبو، ما هي أخبار العدو؟ إنهم صامتون. هل نشن عليهم هجوما سريعا وندمر ذلك الحصن؟ انتظر وتذكر قوة ذلك المدفع. إذا وصل إليهم الدعم فستصبح مهمة القضاء عليهم أكثر صعوبة. سأعالج هذا الأمر. مهمتك هي حصارهم في الحصن فقط. لا يمكن يا سيدي. كاوبو، أطع أوامر المخطط الحربي وتحلى بالصبر والهدوء. حاضر. إننا نضيع الوقت من دون فائدة. عندما يصل الدعم إلى العدو سنسحق بسهولة. لا أدري فيما يفكر المخطط الحربي. ليس لدى شاهين تجارب في القتال الحقيقي. كاوبو غاضب جدا يا شاهين. مهمته هي حصار العدو في الحصن، وعليه أن يلتزمها. نعم،
ولكن لا يمكننا أن ننتصر بفرض الحصار على العدو فقط يا شاهين. أعرف هذا هزيم، سننتصر عليهم، ولكن أريد أن يكون نصرنا على حصن جينوسكي جميلا جدا. ماذا تقول؟ الجمال ليس مهما في المعركة. إنه مهم في رأيي. هل تعرف لماذا يا لينكسو؟ تريد أن تظهر براعتنا لموسامي وروجو فتجعلهما يخافان الاشتراك في المعركة. الآن فهمت. الهدف الآخر هو أن أجعل القوة كلها تطيع أوامري. بعض القواد يستخفون بي لأن تجاربي في القتال الحقيقي قليلة، وإذا استمر الوضع هكذا ستعم الفوضى في أسطولنا. أريدهم أن يثقوا بي وأن يعرفوا أن الطريق إلى النصر هو في إطاعة الأوامر من دون تردد. شاهين، قل لي ما هي خطتك لهذه المعركة؟ حفلة الألعاب النارية. ماذا تقصد؟ أرجوك قل نعم يا سيد سانغرا كوساي. أريد أن أتحدث إلى تاسكي وأطمئن عليه. هيا دعني أستعمل جهاز الاتصال. لان لا يمكننا استعمال جهاز الاتصال لأهداف شخصية خلال المعركة. أرجوك لن أتحدث إليه طويلا. لا يمكن. البارحة طلبت الآنسة ريلا والآنسة سيموني ذلك أيضا، لكنني رفضت بشدة. يجب أن نحترم القانون. لا تكن عنيدا هكذا أرجوك. لا يمكنك أن ترفض طلبا بسيطا لفتاة صغيرة. لقد غلبتني. سأسمح لك بالاتصال. رائع. أيتها الآنستان حصلنا على موافقته. حقا أحسنت. خدعتني. أنا آسفة يا سيد سانغرا كوساي، لكنني لم أجد وسيلة أخرى. أليس هناك أحد ليتلقى الاتصال؟ سأتلقاه بنفسي. تاسكي. لان كيف استطعت الاتصال بي؟ حصلت على ابن من السيد سانغرا كوساي. هل أنت بخير؟ هيا ابتعدي، أنا سأتحدث. نحن جميعا بخير ونستعد لمهاجمة حصن جينوسكي. أرجو لكم التوفيق. أيمكننا التحدث إلى القائد؟ نريد الاطمئنان عليه. أنا آسف جدا، هذا الأمر ممنوع. ماذا تفعل يا تاسكي؟ تعلم أن الاتصال لأهداف شخصية أمر ممنوع. أعرف، ولكن هم الذين اتصلوا بي. سأذهب. نسيت أن أتحدث إلى القائد كوين. بحسب خطة شاهين تحرك القائد كوين حتى وصل إلى منطقة الكويكبات الصغيرة المقابلة لحصن جينوسكي، وهناك بدأ بتنفيذ المهمة السرية. أنهينا المهمة يا سيدي، عد بسرعة. مازو، سوف أصل إليكم مع أسطولي عما قريب. رائع. أتمنى يا سيدي أن نشن عليهم هجوما شاملا وندمرهم بسرعة. هذا ما سنفعله يا مازو. ابقوا هادئين حتى نصل. حاضر. انظر يا سيدي القائد، هناك سفن تقترب منا بسرعة. ماذا؟ المسافة، الاتجاه 089. سيدي، يبدو أنه أسطول الفرقة الخامسة بقيادة القائد جازان. أهلا ومرحبا. لقد وجدنا قوات العدو. استعدوا للقتال. اتصل بحصن جينوسكي ومره أن يستعد للقتال أيضا. حاضر. أسطول العدو يحاذي حصن جينوسكي. إلى جميع السفن، استعدوا للقتال. حاضر. سوف نهاجم أسطول جازان. ماذا؟ أحب القتال بين الأساطيل. سأقتحم سفينة جازان وأقتله. العدو يتحرك نحو أسطول القائد جازان إلى أبراج المدفعية. استعدوا للإطلاق. الهدف سفن المقدمة.
المسافة 50,000. وجهنا المدافع بحسب زاوية الإطلاق المحددة. نحن بانتظار أوامر الإطلاق. المدافع مستعدة. جيد، زودوها بالطاقة. نار! بدأت المدافع إطلاق نيرانها. ماذا؟ سيدمروننا جميعا. صحيح، لسنا كفوا لهم. لا تخافوا، اندفعوا نحو أسطول جازان. حاضر. لم نتوقع مجيء جازان. يبدو أن جادر يريد إنهاء المعركة بضربة واحدة، لذا أرسل أخاه مع قوة كبيرة. شاهين، هل نبدأ؟ نعم، أعطي الأوامر بالبدء حالا. رماح، ابدأ بالعملية حالا. حسنا. جاءتنا الأوامر من الصاعقة. هذه العملية مناسبة لاستقبال جازان. خطة السيد شاهين ستفاجئ القوات المعادية وتوقعهم في فوضى. نعم، لنبدأ. سيدي القائد، 3 من مراكب الدفع تعمل جيدا. وماذا تفعل المركبة الرابعة؟ بدأت تعمل، كل شيء على ما يرام. اجعلها تنطلق بسرعة وحافظ على المسار. حاضر. هذا جيد. هذا رائع. ما رأيك أن نقترب من ميدان المعركة أيها القائد؟ أجل، انطلقوا بسرعة. نار نار، لا تتوقفوا. جازان، سأنال منك. تعطل جهاز التحكم في الإطلاق. انفجار في المؤخرة. سيدي، مكالمة عاجلة من الصاعقة. هاتها بسرعة. شاهين، قائد كاوبو، ابتعد عن الحصن حالا، انسحب بأقصى سرعة. ماذا تقول؟ كاوبو، هذا أمر، نفذه حالا. ولكن بني، افعل ما يقوله شاهين. أبي، ليس وقت مناقشة الأوامر. لن أفعل. سيد كاوبو، نفذ الأمر كرامة لوالدك. حسنا، انسحبوا بأقصى سرعة. قوات العدو تنسحب يا سيدي. حسنا، الحقوا بها. هيا. سيدي، ما هذا؟ لا أعرف ما هو. ماذا أرى؟ لا أصدق. ماذا حدث؟ الحصن يا سيدي لقد دمر تماما. ماذا تقول؟ موجة الصدمة بعد ثانية. نجحنا. نعم. سيد شاهين. نعم. أعتذر لك، أنت رائع وأنا أثق بك. إنه إنجازنا جميعا. الكرة في ملعبك الآن. لا تطفوا أيها الرجال، نحن الأقوى. هيا لندمر قوات العدو. حاضر. تتقدم قوة أخرى من اليسار. ماذا؟ وجدنا السفينة الصاعقة بينها. إنها سفينة القيادة التي تحمل هيم. هكذا إذن سنخوض معركة حاسمة. سيدي، أسطولهم أمامنا، ما العمل؟ فرقة السيوف،
استعدوا. الصاعقة تندفع نحو سفينة جازان. حسنا، نحن أيضا سنفعل مثلها. أنا لك يا هزيم الرعد. سيدي، لنبحث عن جازان. حسنا، ومن يجده أولا يقضي عليه. لم لا؟ أنا موافق. جازان، أين أنت؟ اخرج. ماذا؟ هل أنت خائف؟ اخرج. أنت هنا؟ اسمع يا هزيم، لقد بالغت في عصيانك وتمردت على الامبراطور جادر. ستعاقب بشدة. هيا. إنه إمبراطور مزيف ومجرم. هيا. ستدفع ثمن هذا الكلام غاليا. هذه نهاية. توقف يا تاسكي. داني، سوف أقضي عليه. أحمق، انظر حولك قبل أن تفعل هذا. إنه مخزن بارود، إذا أطلقت فسينفجر. نحن لا نستطيع أن نفعل شيئا سوى مراقبة القتال. سيدي، سأساعدك. لا، ابتعد يا كابو. لكن إنه قتال بين رجلين فقط. دعوهم. نهايتك. أيها الخائن، لن تستطيع الهرب. هزيم. سيدي، اقتربت نهايتك أيها الخائن. أنت الخائن. كل من يجرؤ على معارضة الامبراطور جادر سيقتل. عليكم أن تحفظوا هذا الدرس جيدا. جازان، أنا قادم إليك. سأقتلك. سيدي. جازان. انتصرنا يا رجال. هزيم، أنت بطل حقا. ما الذي تقوله؟ قتل جازان؟ نعم، قتل بيدي هزيم نفسه. هزيم الرعد ثانية؟ لن أغفر له ذلك أبدا. سأمزقه. نودينا، قومي بهجوم كبير وعاجل وانتقمي لقتل جازان. إنني مستعدة لذلك. دع الأمر لي. أيها القائد، في المرة القادمة ستأتي روجينا. لا تتردد. لقد حقق هزيم الرعد وأصدقاؤه نصرا رائعا في أولى معاركهم ضد جادر، ولكن قتل جازان شقيق جادر عجل في المعركة الكبيرة بين هزيم الرعد وروجينا.